ايه ده بقى؟ الكم، خلي بالك الكم. طيب كم البلوفر يا بنتي. ايه ده؟ ليه؟ ليه؟ انا نفسي امسكها اشدها من شعرها، اقلع لها البلوفر ده. ليه؟ ماشي. جدع. المعلقه. المعلقه هتقع، حد يلحقها. المعلقه. تمام. ولع يا عم، ولع وحط. اصلا ماشي. طبعا الفلاشه دي مش هتدخل طبعا، معروفه. انا خلاص بقى الفيديو ده هو كده. الفيديو ده جلد ذات. ده بيحط بنزين. اه. انا بحبها تتظبط قوي بقى دي. تبقى 30 و40. تبقى برنس. 30 و40، 40 30. أه. ليه الزياده دي؟ اوه اوه هو مفيش حاجه بتكمل في ايه؟ الورقه طبعا برضو مش كامله. ماشي. لا انا كده تعبت، انا كده تعبت. طحها غلط، طحها غلط يا اخويا. جدع جدع. ايه بقى اللي انت بتعمله ده؟ اقسم بالله اللي قدامي لا اديها في وشك، دي احلى حته في البيتزا. ليه يا حبيبي؟ نظف بقى، روح امك نظف. 99% خلاص هيحمل. ده له ايرور متوقعه. ها حاجه عدله واحده. هاتوا هنا شويه، هاتوا مسواق يا ابني. ليه يا حبيبي؟ طب واحده تدخل، واحده بس، واحده. ماشي تمام. صاروخ. طبعا مش هيفرقع. طبعا عارفين ليه مش هيفرقع؟ مش هيفرقع صح؟ ما فرقعش عشان انا اللي هفرقع بسبب الفيديو ده، مش هو والله. ليه اتفرجت على البتاع ده؟